السلام عليكم، وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين، وتحية طيبة لكل المتتبعين على قناة شوفا تي في. واليوم إن شاء الله غادي نتكلم عن المونتاج ديال تيري ليبتور. كما في الحلقة السابقة تكلمنا على المونتاج سامبل، مونتاج دوبل ليماج، مونتاج فائفيا. وإن شاء الله ملي غنكملوهم غنديرو دابا المونتاج تيلي ريبتور، وغنتبعو المونتاج المينيتري، وعاد نزيدو المونتاج كاف. وديك الساعات ان شاء الله غادي نديرو التيبي ديالهم كاملين ان شاء الله. ونتابع. الاخوان كما قلنا غنبداو في هذا المونتاج تيلي ريبتور باول شيما، هي الشيما ديفلوبي ديال التيلي ريبتور. اول حاجه عندنا الفاز، مثلا كنديرو الديجونكتور مثلا مانيتو تيرميك. هذا الفاز نديرو لي هنا غنخدمو ما غنخدموش بلي زانتيريبتور، بلي بوطون بوسوار. هاد لي بوطون بوسوار هادو كيتبرونشاو اون باراليل، مثلا اس 1 اس 2 اس 3. دونك هنا هاد البوطون فين كيمشي كاينه لا بوبين ديال اللي كتكون في التيلي ريبتور. مثلا هنا كنديرو هاد العلامه، هادي هي العلامه ديال التيلي ريبتور كتكون فيه. كاين مثلا هنا ا واحد، وهنا ا جوج، هنا النوتر، هنا الالين الفاز. دونك تتم اذا هنايا كيكون الكونتاكت اللي كيمشي لا لومب. شحال ما بغينا نديرو من لا لومب كنديروها، نديرو 3 4. هذا هنا كيكون مكتوب في التيليبتور واحد جوج. هذا في واحد ملي كنشوفو التيليبتور هو اللي كتشوفو دابا معكم هنا في الصورة. هذا هو التيليريبتور. دونك هذه ال يعني لا لومب. دونك يعني ملي كنكليكي على هذا البوطون كيدوز لاليمونطاسيون وكتاكسيت هاد لا بوبين. هذا كيخدم، ولكن كيبقى شاد، كيبقى يعني مسدود، يعني تقلب ولا شاعلة حتى نعاود نكليكي على شي بوطون اخر. يعني الا شعلت من هنا ولي غنشوفو في الشيمات الاخرين ديال الانيفيليار وملتيفيليار. دونك هادي الشيما ديفلوبي ديال تيلي ريبتور. دابا غنشوفو الشيما ملتيفيليار. يعني بار اكزومبل عندنا هنايا اكزومبل هنا مثلا شومبار او ابارتومون او شيء من هذا القبيل. هذا الشكل. دونك هنا مثلا نديرو شي بورت هنايا، واحد اخر هنا بار اكزومبل، واحد هنا. دونك هنا يعني غندخلو لاليمونطاسيون من هنا، نديرو مثلا ديجونكتور يعني كما قلنا مانيتو تيرميك او ديجونكتور تيرميك. هنا ال. دونك هنا كنديرو لا بوبين كنحطوها كنعاودو نرسموها هنا. هادي هادي راه ماشي زد، يعني كتعني مثلا هنا فروم مونطون فروم ديسوندون. هي هادي هنا مثلا كتعني يعني بحال الشكل اللي كنشوفو الكرونوغرام. هنا واحد وهنا زيرو، ليطا ان ليطا زيرو، يعني خدام طافي خدام طافي على الشكل. دونك هنايا دونك هنا ال هدا، هنا الفاس. هاد العلامات هادو ما كنديرهمش في الشمال داخل، هاد العلامات. دونك كناخدو النوتر. عندنا مثلا لا لومب هنايا،
الوسط. مثلا هنايا النوتر هذا الان يعني لابوبين، يعني مشى ليها الفاز، عفوا ما كيمشيش الفاز لابوبين هي الاولى، دونك كنعطيوها النوتر من هنا. فاز غيمشي لي بوطون بوسوار، مثلا غنديرو مثلا بوطون بوسوار هنايا، وغيكون مثلا بوطون بوسوار هنايا، وغيكون بوطون بوسوار هنا، يعني كل باب فيه بوطون بوسوار. وهاد لي بوطون بوسوار لي زونطيري ديالهم يكونوا اون باراليل، لي زونطري وحتى لي سورتي. لي سورتي ديالهم تما اون باراليل على هاد الشكل. دونك يعني هذا لي سورتي، ها لي زونطري. دابا قلنا هنا لونطري مشاو عاد لي زونطري ولي سورتي كلهم يعني اون باراليل. دونك لي سورتي في غنديهم عند فاز، ولي زونطري عفوا لي سورتي هما اللي كيمشي لابوبين هنايا على هاد الشكل. والنوتر غنديوه للبولا، كيمشي للبولا. اشنو بقى لينا؟ يعني الكونتاك ديال لابوبين، الكونتاك ديال لابوبين غنديروه هنايا. هادو هنا غناخدو ليه من الفاس، وغادي يمشي لا لومب ال اس. هذا اس 1، هذا اس 2، وهذا اس 3. دونك هذه هي الشيما ملتي فيليير ديال التيريبتور. دابا ان شاء الله غادي ندوزو وغادي نشوفو شيما انيفيليار. دونك شيما انيفيليار غنديرو رسمه هذا، مثلا بورت هنايا، واحد هنا، واحد هنا. دونك غندخلو لاليمونطاسيون من هنا، نديرو لابوبين هنا. ما غاديش نديرو يعني الكونتاكت معاه، دونك لي بوطون بوسوار غادي نختلفو، غيولو على هاد الشكل. غيوليو على هاد الشكل. دونك غنديرو بحال هكذا. لا لا لامب غتكون هنا الوسط. هذه هي الشيمة. هنا كاينه با ديريفاسيون شانت. دونك لاليمونطاسيون اللي داخل هنا فاز انوتر، هنا كيدخل مثلا فاز، هنا غادي يدخل مثلا هادي النوتر.
الفاز هنا الفوتومبسور شو داخل ليه، يعني فاز إفاز، يعني فاز وروتور. هذا تا هو كذلك، وهذا تا هو كذلك، وهنا داخل فاز إنوتر للبولا. هذه هي الشيما إنيفيليار ديال المونتاج تيليريبتور. يعني هنا اختلفوا لي سامبول، هادو هما لي سامبول ديال البوطون بوسوار. دونك بقات لينا الشيما ديال ارشيكتيكتورال. او نديرو مثلا بورت هنايا، واحد ثاني هنا كوم دابيتيد. دونك هنايا لي سامبول غيبقاو هما انت هادشي ما كما قلنا في الحلقات السابقة هي اللي كتكون في البلان. دونك هنايا كنديرو تاني لابوبين، لاليمونطاسيون هي اللي كنديروها داخله، يعني فازي نوتر. دونك كي هنايا لا لامب هنا الوسط، دونك هادو كنديرو ليهم خط بحال هكدا. ال S1 S2 S3. هذه الشيما ارشيكتيكتورال. دونك غالبا هذه هي اللي كتكون في لي بلان ديال المونتاج تيليريبتور. دونك هنا بقى لينا الديفينيسيون. انا غادي نديرو الديفينيسيون ديال المونتاج تيليريبتور. définition. Donc montage le interrupteur est un montage qui commande une installation électrique d'éclairage de plusieurs endroits d'une façon semi-automatique. يعني هنا يعني est un montage qui commande une installation électrique d'éclairage au plusieurs endroits d'une façon semi-automatique. هنا الديفينيسيون تختلف على الاخرين. دونك هنا عندنا هذا المونتاج هذا كيكومونديو في انستالاسيون وحده يعني من بزاف الجهات. يعني هنا سومي اوتوماتيك يعني ماشي اوتوماتيك، ولكن في المينيتري في الديفينيسيون اللي مثلا نشوفو غادي نديرو فاصون اوتوماتيك. ومع السلامه ونتلاقاو في درس اخر ان شاء الله.